أول شيء I miss you brother. I miss you so much. كذاب. شنو أحوالك؟ سافا؟ لباس؟ لاباس، وانت شنو حواليك؟ والله ما شاء الله مسيج. لباس جدا لباس. لاباس بالكدا. ليك شو الفرق عن جد؟ شو الفرق بين أول مرة تعرفنا على بعض أنا وياك، تتذكر اللي كنا يمكن بالفان قلت لك جو تراد ظافر العابدين، وبين اليوم لما نشوف بعض؟ هو الفرق مش كبير بصراحة، لأنه أول يوم تقابلنا فيه حسينا رواحنا كنا نعرف بعضنا عنا سنين بصراحة. لكن أكيد 3 سنوات ونص مع بعض يعني يفرقوا، لكن فما كونكشن صارت من أول نهار. انظر سورتو أنت كنت بدك تكون رفيقي صديق إلي. أول ما شفتك يعني صراحة تلقط فيك مبهور. فكان بدي ساعدك بس الحمد لله زبطت. خبرني عن الست. أول يوم، أول ما بلشت أول يوم تصوير بالست، حسيت أنه هذا العمل رح ينجح؟ أول يوم تصوير، خليني أقول لك، أول يوم تصوير أول يوم تصوير لما كنا خطوبتك أنت خطوبتك أنت أول يوم تصوير، وكان فما المشهد طبعا، وأنا كل الممثلين ما يعرفوش كيفاش بنتكلم باللبناني لأن أول مرة ردة الفعل، فكنت حاسس إنه يكون قدامي جمهور كانوا حبوا يساعدوني في نفس الوقت، لأنه الكل كان يحب يساعدني لو في غلطة، لو في أي حاجة بنحتاجها. فطبعا الإحساس إنه كان غريب جدا لأنك تمثل، لكن الممثلين اللي معاك زملائك لأنهم يحبوا يساعدوك كانوا يطلعوا فيا بس يطلعوا فيك. صح هلا بتذكر. بس ليك كان يمكن كانت نظرة إعجاب. لا مش إعجاب، كانت والله كانت مساعدة، لأنه نتذكر الكل كان يحب يساعد، انت حبيت تساعد، الكل كان يحب يساعد. صح، وهيدا عن جد كنا كمان مستصعبين انت الموقف اللي فيه، لانه كمان منا هين انه انت عم تعمل لهجة ودور كبير ودراما وعمل تقيل مثل هيدا. طب انت حسيت انه من ورا هلا هيدا اول يوم اللي بلشت فيه وهيدا العمل الكبير، كنت خايف وكنت حاسس انه يمكن ينجح يمكن ما ينجح؟ كنت حاسس انه رح تصير قريب منه لهدول الجماعة اللي كنت عم بيطلعوا فيك وعم بيقولوا انه عم بيحكي لبناني، يمكن متعجبين، يمكن حسيت انه هو يوما ما رح يصيروا عائلتك، تحبوا بعض وتصيروا عائلة؟ بصراحة يعني ما كانش فما تخوف، لانه لو كنت متخوف ما كنتش عملت التجربة، يعني مغامرة باللبناني مع كاست لبناني سوري يعني طبعا صعبة، لكن ما عمري ما فكرت في انه ما نجحش، لانه في عناصر يعني كلنا عارفينها من الكاست، من الحكاية، من البرودكشن، انه فما ليفل معين. لكن فكرة انه نجاح يكون بهالصفة، وفكرة انه نحن نكون أصحاب، والعشرة اللي تكونت معك ومع كارمون ومع تقلة ومع كل الكاست، الكل فارس، جاد، مرام، محمد، كل الكاست من غير ما ننسى يعني حرام لازم نسميهم وأيمن وربا وتقلة، ما أعرف رفيق علي أحمد، كل بصراحة الكاست الكل يعني أيمن، كل علاء ورانيا مية ما نحبش ننسى حتى أكيد بصراحة. كانت عيلة واحدة، وممكن هذا اللي خلى المسلسل ينجح بهالصفة، لأنه كنا في التصوير كنا نخاف على بعضنا. أنا بعرف أنه بتحبني أكتر واحد فيهم، بس أنه يعني كان يحب الكل. خليتك تفهم من أنت أنا نحبك أكتر واحد، أما لا نحبك بالجديد جو مش شوي. ليك أنا عن جد مش عم بقولها لأنه هلأ كرمال العالم تعرف، بس أنه أنا من أول ما تعرفت عليك حسيت أنه بعرفك من قبل، وأنت إنسان كتير قريب يعني بشخصيتك، بالأكت، بالانرجي اللي عندك اياها، الطاقه الحلوه اللي كنت تعطينا اياها. عن جد هذه بقولها لكل العالم حبيبي، مش خوفا منك تضربني هلا. لا ما فيش مشاهد خلاص. طب خبرنا عن الاكل على الست، مش الاكل اللي بيجي على البريك، الاكل اللي كان عن جد ينحط على بيخلص قبل ما نبلش السفره تبع الستيله. كلهم بيعرفوا على دولة السفره. في عنا نحن طبعا نقعد الصبح الظهر وبالليل دائما عنا قعده. جوي لو نحكي على الاكل لازم نحكي عليك انت على الاكل. لان انت حبيبي اول ما تقعد على الطاوله في تصوير ما فيش تصوير ما شاء الله التمك شغال على طول، مرتاح من اول سيزن لثالث سيزن. بس انت كمان منك هين، انت في مره ما بنسى قالوا له لظافر هذا الاكل يمكن صار له 3 ساعات بالمشهد، مش مشكلة، يمكن يسممك، يمكن يقول له مش مشكله كمل الاكل وعادي الحمد لله. لابس عادين. لا احنا الاثنين بصراحه ممكن انت في جوله، انت موهوب اكثر مني. لحظة قلت لكم ما راح يقدر. هيدا الشيء، هذه نقطة ضعفي بصراحة. هيدا نقطة ضعف. شو هي هيدا ظافر؟ ممكن ناخذ بوز 4 ساعات ناكل وبعد نرجع. للعالم اللي ما عم تشوفنا هلا على الكاميرا وعم تسمع، عن جد هذا شو؟ بعد على الميكرو، بعد عن الميكرو، خد راحتك، لأنه أنا عارف وكنت قايل لهم خليه يكبروه، لأنه بعرف إنه هيدا ما راح يضايقك. هو ده كان بيحصل كثير هيك، باخدك شوي
اوكي فينا ناخد اذا بدكم بريك نحطهم لانه هون. بعرف انا عارف انه ما رح نقدر في بجايبته. ظافر كان مثلا يكون لابس البدله فايد بالشخصيه متقمصه ولابس البدله سوبر جنتلمان هيك، وفجاه بلاقيه دائما عنده هالحركه بايده عم بيعمل يعني في شيء بايده عم بحطه بتمه يساعد عم على ياكل. التركيز. بيساعدوا على التركيز. اطلع هيك قل له من وين سحبتها اخي، من وين عم بتحطهم؟ عنده بزر بايده اليمين، عنده بزر بجيبته الشمال، عنده فستق بجيبته من جوا، فقال له انا من وين؟ فدايما مأمن حاله. فهيدا لك حبيبي تفضل تسلم. والله للحلقه. وقت ما رجعش بدك عليك، تحب. ما رجعش عليك. العالم اللي بتشوفك بتفكر انه اول رياكشن بيفكروا انه انت حدا كتير جدي، كتير اول شيء عندك هذا الامبريشن انك انت حدا جنتلمان وكتير جدي، بس ما بيعرفوا قد ايه انت عن جد انسان تحب المزح قده وقدود يعني. واكتر حدا ممكن يعني من بعد ما بعرف اذا من بعد بيعمل ضروبه بالسات من بعد انت تعمل ضروبه بيعمل ضروبه بس انت كمان بتعمل ضروبه. اللي مين اكتر حدا عمل فيه ضروبه؟ غيري انا معك انت انا اكيد. شو الضرب؟ أكيد. شو لكن بتتذكر اخر ضرب عملته فيه؟ رايك مهم جدا خبرهم رايك مهم جدا. بس قولوا شو كان الضرب للي يعني ما كانش يعني سالتك على رايك في مسلسل عروس بيروت، كنت نصور فيه باش نهبط ستوري وانت صدقت لي رايك مهم، فكنت بتجاوب انا بدون ما جاوبت. عم فكر فيه للجواب. لا بس تقلكم انه عن جد لما ظافر يصور ستوري على الانستا، غريب انك انت ما يعني لا بتقلي شو هو ولا بتقول لحدا، بتطلع بالفكره بتجيب التليفون وبتصور وبكون كتير ريل. والضرب للي بتعمله عن جد السو ريل لدرجه انه العالم كله بيعرف لأن الكل مرتاحين مع بعض بصراحه الكل وما شاء الله يعني ما كنت ازعجك انا ابدا حبيبي. ازعجني انا لما بالحق مش خاطر في وجهك والله، يعني فرقت معايا جدا في المسلسل لانه كان عندنا مشاهد كتير كبيره مع بعض، ومشاهد فيها تعصيب ومشاهد فيها غش ومشاهد فيها ايموشنز. وطبعا بالنسبه لي ما كان السهل اني اقوم بالمشاهد هذه باللبناني بصراحه. وانت كنت متقبل جدا انه نعيد ونعيد ونعيد ونسالك وانت تصلح لي وتساعدني. فبصح الحقيقه لو ما كنتش موجود اكيد المسلسل ما كانش بالنسبه لي انا شخصيا اكيد كان مختلف جدا. وطبعا بالنسبه للمسلسل عامه اكيد يعني نجاح المسلسل مرتبط بيك بصفه كبيره لانك دورك مميز جدا وانت تبارك الله عليك. انا تعرف قديش نحبك. كملت تو نرجعوا للباقي. هاي كم خلينا نكمل. هلا شفتوا اجي تعطي رايي بيقفشني دائما. هيدا تعودت ليه وشكرنا بعضنا مش نقعد نشكر بعضنا. طب ما زال هلا عم نحكي كل شيء وحطينا كل شيء قدامنا على الطاوله. انا حابب انا ما عندي مشكله ما بحب ناكل. خليني اي بعد شوي خلينا اسحبها من هون. بس انا بدي اقول لك شغله تتذكر هيدا الموقف اللي كنا نحط فيه. عن جد بحب اقول لهم للعالم انه يكون الاكل موجود قدامنا، يكون صار له 3 ساعات محطوط ويقولوا لنا انه انتبهوا لانه هيدا ركور فما فيكم تدقوا فيه. كان اصعب شعور بالنسبه لي. ما بعرف اذا كان صعب بالنسبه لك. حنا عم نشوف. لا انا صعب الان صعب. وانت كان عندك ميزه تخليط الاكل. يعني مش مهم سلطه مع مكرونه على رز على وكل. طيب هلا انا ظافر حابب اعترف لك اعتراف خير لاول مره رح اقوله. اعتراف خطير كبير وحابب ريح ضميري واقول لك يعني انا ما بحب الفوتبول ولا بفهم الفوتبول ولا بعرف ولا فريق بالفوتبول. انا كنت روح معك على المطعم انتوا عم تحضر الجيم بس كرمال كل حبيبي. انت كنت فاكر ليفربول لبسه بالمخطة يعني برشلونة. كنت برشلونة فاكرها ليفربول لبسه بالاحمر. يعني اكيد هذا الاعتراف. واول ما يتحمس ظافر يكون في ماتش اول انسان بيطلع على باله مين؟ جوتراد. يلا جو بدنا نروح على يلا يا جماعه. قال له انا روح لهونيك اطلع في 2 عم بيلعبوا اطلع هيك. قال له انت شوفه متحمس اتحمس معه شوفه هذا. بس هو مركز على الماتش انا مركز على الاكل مركز على الصحن. ويتر يجي ويتر رايح هو قاعد على الماتش ومركز على الماتش. فهذا الاعتراف الاول. واذا عن جد تضايقت انا لا ما ضايقش لانه اكيد اكتشفت لما مشينا على برشلونة وليفربول لعبوا مع بعض وانا فاكر لابس برشلونة لابسه بالاحمر. اكيد في مشكل اكيد في مشكل. طب ليك اكيد هلا في اعتراف ما زلنا فتحنا هلا وانت يعني بوزيتيف وما في عندك مشكله. في اعتراف تاني كتير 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 حابب اقوله وارتاح. خير. لما كنا نروح على الجيم لما كنا نروح على الجيم ظافر العابدين كان عنده 70 كيلومتر بالساعة بيركضون على تريدميل. ما بعرف كيف بيتحول وبيركض بهالسرعة. أنا كنت بهالوقت لا عم بعمل بوش أب ولا كنت عم بركض. بس لما كنت تطلع فيي قل لك أنا تمام أنا ماشي حالي.
فاذا بدك امشي بشيل المايك بروح. لا حبيبي ما عندك لا، مشكلة. بس انت مش شاد الشيب سو اتس اوكي. اهم الشيب شيء the shape is from the food. ايه يعني هاي الطريقه ما اللي شاء عم الله. تاكل فيها عم ايه. هيدا. بس انت عن جد اسم الله عليك حبيبي جو. الفتنس اللي عندك اياها، الاندورنس اللي عندك اياها سريع لدرجه عن جد لما كنت تكون حدك ما شاء الله. يعني كون انا عم فكر انه هذا الزلمه عن جد انت بتبالغ جو. حاطط 12 او 13 كيلومتر بير اور، وانا حاطط 1.1 كيلومتر بير اور. بس يطلع فيي ظافر ارجع اكبس انا بلس بلس بلس، قال له مشي هيك شويه بريك وارجع اركض. انت بتتواضع، انت كمان لا تتمرن والله. ممكن انت لانه كان عندك مشكله في الليجامون، اكيد الجري صعب، لكن انت بتتمرن. كيف صارت اجرك؟ لازم عمليه كمان عمليه. فهذا الشيء كمان انا وياك جمعنا غير انه كمان 26 نوفمبر انا وياك. الخوص احلى ناس بصراحه. يسمعوا فينا الناس ولا يسمعوا فينا الناس. تتذكر الفوتبول جيمز اللي كنا نلعبها على مستوى عالمي صح. بالحديقه تبع عروس بيروت بصراحة. والاضحك بالبدله. طب انا خيي بدي اسالك سؤال، انت كيف كان فيك تركض بالجرافات بالصباط الرسمي، تركض وتفوت جوال؟ بس خليني لكم شغله قبل ما تحكي، انه انا لما كنت شوفك جاي لعندي، لما اشوف ظافر العابدين راكد ومعه طابق، كنت اعمل اي شيء، يعني شيل التليفون، ايه ماما ايه حبيبي اي ميس يو، بس تيقطع. اخي كيف بس قل لي. لا كان عندنا ساعه بريك، وكنا يعني استمتعنا بصراحه، اوقات حلوه، لانه رجعنا مثل الاولاد الصغار، كنا نمشي ونلعب مع بعضنا بصراحه. فلا ذكريات حلوه، ذكريات البيت القصر اللي تلمينا فيه بصراحه. عدينا اكثر فتره ممكن نقعد في القصر، يعني بكل كورنر بكل زاويه. حتى هيدي الجنين اللي يمكن ما بتتخيل انه ممكن نلعب فيها فوتبول بين الشجر. انا كنت شوفك، انا ما بنسى منظرك قاطع بين الشجر، ومثلا في 3-4 دفاع يطيروا هيك يقطع. يعني في ظافر العابدين مع البدله. كيف بتقولوا شو كذاب كيف بتقولها بالتونسي شو كذاب؟ قديش تكذب يا جو، قديش تكذب يا جو، قديش تكذب هي. ليش خليني انا اصلح لك، تعبت من التصليح، طلعت خليني اصلح لك. عم بتخيل انا عم بعمل هلا بالتونسي. هلا بنشوف، هلا بنوصل لهيدا. سيرة الثياب، انا عرفت انه في شيء معين انت حبيته بفارس الظاهر، يمكن الجرافات او الصباط الرسمي واخدته معك. انا مثلا الجيليه كتير حبيتها، لجيليه تتذكر قد ما بحبها. اليوم ما لبستها نسيتها، بس انا دايما بالبيت صبح ظهر عشيه لبسها بالاكل بالغداء بالنوم. شو اكتر شيء حبيت فيه لفارس الظاهر بتيابه واخدته معك؟ اكيد بصراحه، مع انه يلبس البدله كتير، اكيد مش البدله. اكيد انا بفضل فارس لما يكون لابس بالبيجاما بتاخد نايمين وما في شيء. اكيد مش البدله، اكيد لا. بشخصيه فارس الظاهر شو اخذت معك؟ شو أخذ شيء معك اليوم لظافر العابدين؟ فارس الظاهر ممكن يعني في هو الحاجة اللي نحبها في فارس الظاهر هو حبه لعيلته، اللي ممكن أنا ممكن نلاقي روحي فيها. لكن ممكن لو في صفة من الصفات اللي ممكن نتمنى أن تكون عندي، هو تعامله في البزنس، لأنه شاطر جدا في البزنس، وعنده وجهة نظر ويعرف يتعامل. وممكن هذه ميزة، لأنه هو حياته كل كوربريت، وإحنا كممثلين بعاد نبدأ بعاد عامة على فكرة البيزنس ما مش فاهمينه. فممكن، لكن هو كصفات فما تقارب مع فارس في أشياء عديدة يعني. هلأ عم نحكي بشخصية فارس الظاهر، الشخصية اللي عن جد أنا كخليل ما بلومه أنه بغار منه. يعني أنا اليوم غير أنه هو الوسطاني، يعني اليوم هذا الخي الوسطاني اللي بغار من الكبير، عنده كاريزما. فارس الظاهر عنده فيجن، عنده أهداف. البي تبع العائلة كان حاضن الكل، حتى كان هو بدك تقول اخذ مطرح البي والام حتى للولاد للإخوة. ما بلوم انه خليل كان يغار منه، بالعكس. هيدا انت بتحس انه علاقتك انت وخليل كيف كانت؟ يعني انت انسى جو، انسى انا وياك، عن جد فارس الظاهر وخليل بيمثلوا اخوه حقيقيه بتشوفهم بالحياه هيك بيكونوا. اكيد وهذا اللي سبب نجاح المسلسل بصراحه. هي العلاقه انا صحيحه جدا، انه اخ كبير ويخاف على اخوه الصغير، ويخاف انه هو يعمل الاختيارات الغلط، وانه يمشي في ثنيه غلط. فلا العلاقه حسيتها بصراحه، لانه هذا من اهم الاشياء، وكانت الواقعيه اللي بيناتهم. انا المشاهد اللي عملناها مع بعض، مشاهد المكتب ومشاهد البيت والخناقات والعرك لا ما كانوش يكونوا يلمسوا الجمهور لما كانتش فيه واقعيه، ولا ما كانش فيه العشره اللي بيناتنا برا زاد التصوير، لانه كنا اصحاب جدا. فهذا اكيد انه
يعني الاثنين واثقين ببعض، والاثنين نسمعوا بعض، والاثنين ننصحوا بعض. ولو انت شفتني نعمل شيء مش صح تقول لي، ولو انا شفت نفس الموضوع. فهذا يخلي التركيبه الكل اكيد اللي العلاقه كانت صادقه جدا. عن جد عن جد. انا بدي اقول شغله، انه لما كنا نعمل المشهد كنت حس انه مشهد مثلا درامي قوي، ومشهد فيه شيء نصيحه منك انت عم تعطيها كفارس لخليل، كنت اخدها عن جد بطريقه كتير حلوه، ويبين هيدا يبين على الكاميرا. انا توا تفكرت مشهد مثلا القصر، لما طالعين من القصر في اخر السيزون، انا هيدا السؤال وانت كنت قاعد وشايف عينيك كيفاش دمعوا، وجيت حكيت معك وقلت لك خلاص ننسى الموضوع وكذا. لا طبعا كتير الاحساس كان متبادل، وانا شفت عينيك بدمعوا، وانا اكيد لازم نحس لانه احنا جايين من بلاصه حلوه، من بلاصه اصدقاء، من بلاصه مصدقين بالحكايه، مصدقين انه احنا اخوه. فاكيد في شغله كنت بدي اسالك، المشهد الاكثر شيء انا اثر فيي كجو هو هيدا. انا من ناحيتي هيدا كان المشهد بالثلاثه سيزون اكثر شيء اثر فيي، هو هيدا المشهد اللي كنا عم نترك فيه القصر. والحزن كان عميق لدرجه انه حتى انا وعم فوت بسيزون 3 كان بعده مأثر فيي كجو تراد كخليل، لأنه المفروض كانت النهايه ايضا نهايه المسلسل ونهايه صح. طب انت شو المشهد اللي اثر فيك بالثلاثه سيزون اللي قطع مع بعض؟ يعني انا ان جنرال، يعني بكل مواسم، امك مع خيك صعب. خليني نحصرها انا مع وانت. كارمل. خليني نحصرها انا وانت. ليش؟ لانه عنا مشاهد كتير معك. مثلا السيزون هذا لما رجعتك للبيت، لما كان لازم اقنعك، كان مشهد طبعا صعب جدا بصراحه. مع ثريا مثلا، لما ثريا سافرت وفارس كان لازم يلحقها باش يرجعها. اكيد المواجهه اللي كانت هناك وين صورنا لبرا وانه يرجعها للبنان كانت صعبه جدا. المشاهد الصعبه ومشاهد اللي ايموشنال في نفس الوقت، فيها تنشن. اكيد مع ليلى العديد من المشاهد اللي تطلع في راسي. اكيد فكرته ان هي مثلا باش تتجوز، اكيد بالنسبه لانه هذه تخص العائله الكل، تخص تركيبه العيله بالنسبه لفارس الظاهر اللي تربى على كلام امه وعلى وجهه نظرها، وفجاه بيلقى كل العالم بيتغير حواليه. فما مشاهد، العديد من المشاهد. اكيد انت عم بتقولهم هلا عم بتذكرهم عن جد. في عنا كتير مواقف كانت صعبه بالعائله بالموسم الاول والثاني والثالث، وكل مره بنقول يمكن الموسم الثاني يمكن يكون اخف، بيطلع في مشاكل اكثر ودراما اكثر، والثالث كان اعمق وبعد اكثر. مع انه انا كنت متخيل انه الثالث، تتذكر كنا عم نقول يلا الثالث بيجي يمكن ما بيكون عميق او ما بيكون قوي، بس بالعكس الاحداث والان لسه الاحداث جايه، احداث مهمه جدا يعني. سوبر بصراحه. بس خففت شوي انت على خليل، هلا ما كتير ما عم بياكل كتير صحصوح او كفوف. انا هيدي الحركه يعني عارف انه مثلا رح ياكل كف منه لا ظابط، كف خفيف، بس هو اسم الله عليه. بعدنا عم بقول لكم انه لا ونعيد، لانه نعيد في الإعادة إفادة يعني. في الإعادة إفادة. بدي أسألك أنت كشخصية فارس الظاهر بجزء الأول والثاني والثالث، هل طورت شيء فيها؟ هل زدت شيء على الشخصية؟ يعني من منطلق أنت حسيت لازم تغير فيه، ولا لازم يضل هو ذاته، لازم يصير أكتر متشور، ولا لا؟ شو عملت فيها للشخصية؟ هو بصراحة الأحداث تفرض عليك، والكلنا فرضت علينا الأحداث إنه يكون في كل جزء ممكن تشوف أشياء ما شفتهاش في الجزء الأول. إنه الشخصية مع العمق، علاقة اللي ولدت تبنت بيناتنا كممثلين، خليت ممكن العمق هذا يتشاف أكثر في السيزن الثاني أكثر من السيزن الأول، وفي السيزن الثالث، لأنه صرنا عيلة بعد 3 سنين ونص. فهذا اللي أثر ممكن من غير ما يكون قرار أنا أخذته ولا أنت أخذته، اللي حاسه إنه فما تطور صار في كل شيء، في الأداء، في العلاقة مع بعض، لأنه العشرة توالت، لأنه 3 سنين ونص مع بعض كل يوم. فأكيد هذا خلى الشخصيات تتطور من غير ما كانت حاجة إرادية. لكن اللي حاسس اللي فما تناسق من أول سيزن لثالث سيزن، ما حسوش اللي فما جامبس في الشخصيات. بالعكس، أظن الاختيارات اللي عملناها من الأول كانت نوعا ما هي الأنسب للشخصيات.
انا بقول لك دائما طب ممكن تطلع ها بخاف طب بقول لك شو مش مشكله على فكره. مش مشكله دائما معك، ما انا بدي اقول لك انت شيلها من جيبتك. عرفتوا كيف؟ انا قلت لكم فهمني. هيك رح يصير، قلت لكم انه هيك رح يصير. اموري واضحه براحتك. انا بقول لك مستر انترناشونال دائما، انت بتعرف هذا الشيء، بقول له مستر انترناشونال. ليش عملنا مستر في- انترناشونال؟ عملنا فيديو عليه هذا. ليش مستر انترناشونال؟ لانه ظافر العابدين حكي باللهجه الانجليزيه، حكي باللهجه الايطاليانيه، حكي باللهجه المصريه والتقنه، وحكي باللهجه اللبنانيه. ما بعرف اذا في بالهند، يمكن بعد ما رحت بوليوود يمكن قريبا بعد في الهند ان شاء الله. ان شاء الله قريبا، ما حدا بيعرف. شو اصعب لهجه كانت بالنسبه لك؟ وما تقلي اللبناني بشرفك. لا هو الاطار مش اللبناني. فكره اللبناني اصعب شيء كان، مش لانه اللبناني، لانه الاطار لما اخذت العمل ما كانت عندي حتى فكره. فانا قالوا لي، قلت لهم اوكي، وقلت اوكي. وكان في فكره انه ممكن يكون بالمصري شويه مصري على شويه. انا كان اختياري انه لا، اذا هو لبناني لازم يكون لبناني وخلص. لكن ما شفتش العواقب بعد، ورحت لبنان قعدت 12 يوم ولا اسبوعين. لكن بعد رحت للتصوير اكيد اسبوعين مش بيكونوا كفايه، وكان فما طبعا ناس تعاوني وتساعدني في التصوير. لكن الصعوبه في عروس بيروت انه في مشاهد دراميه فيها 4 صفحات، 4 صفحات احيانا مونولوج، واحيانا 4 صفحات خناقه ما بين الاثنين. فاكيد لما يكون جو متربي طول حياته في لبنان وما شاء الله لبناني اب عن جد، وتكون عندك مواجهه معاه، اكيد مش تطلع للليفل بتاعك ولا متتقلة ولا كارمن ولا كل الناس الموجودين في الكاست. بالنسبة لي مجهود كبير جدا، لأنه المشاهد الخفيفة أوكي، لكن المشاهد اللي فيها تنشن أكيد بعد شهر تصوير، شهرين تصوير، أكيد راح تكون صعبة كتير. فطبعا كان من أصعب الأشياء. لكن الحمد لله الجزء الثالث أرتح بكتير، الجزء الثاني أرتح. الأول كان من أصعب الأشياء اللي عملتها. الأول كان صعب جدا. بدي أسألك تطور اللهجة أكيد، يعني غير تطور الشخصية، أنت تطور اللهجة معك كيف فرقت من الأول للثاني للثالث؟ أكيد هذا فرق كتير. فالأصعب سيزن كانت الأول، وكانت أصعب تجربة لأنه كان مغامرة باللبناني، مسلسل كبير جدا، دور كبير جدا، دور مختلف. فطبعا هذاك كان من أصعب الأشياء، مع أنه خدمت بالفرنساوي بالإنجليزي كما قلت أنت بالمصري. لكن في الوقت هذا في فترة التحضير ما كانش طويلة جدا، كان يمكن من أصعب الأشياء. شو رأيك نعمل تحدي أنا وياك، تحدي اللغات. أنا رح أقول لك باللبناني وبدك تعرف شو المعنى، وأنت بدك تقول لي بالتونسي وأنا بعرف شو المعنى. أوكي متفقين؟ يلا. إذا ربحت، لا صعب لأنه صعب. أنا بساعات إذا ربحت بيطلع لك بياخذوا معي على البيت. أوكي. باللبناني ما تصعبها. شو يعني يقبرني؟ يقبرني اصلا قلتها بطريقه كثير رومانتيك، بس شو يعني؟ يقبرني احنا بتونس يقولوا يراني، معناها يقبرني يعني سونس لانه مش بتعودها. يقبرني قديش شاطر، يقبرني شاطر، يقبرني قد حلو، يقبرني قد مؤدب، هيك يعني. اوكي دورك. ما تصعبها. شو بقول لك شو يعني؟ جازوز جازوز أنينة الغاز. صح؟ شو جازوز هو احنا بنقوله مثلا أنينة مثلا واحد سوفت درينكس مسمينا جازوز. ايه يعني كوكا ولا فانتا ولا انت لانه من الفرنسي اخذينا غاز وفوتينا طبعا. اوكي طيب جازوز قريبه. لا مش يعني ما في كثير فرق، ما تقول لي. لا سبع. طب هيك اقول لك شو يعني اذا بدك تقول لحدا استحليت؟ شو يعني استحليت بيستاهل. استحليت بيستاهل. لا الانتونيشن بيستاهل. اوكي بس انت بتقول انا استحليت يعني استحليت شو بدك تقوله؟ قل. انا استحليت كيس او استحليت هذا التليفون. فسرت لي خلاص انت. وقعني. هو على طول بيعمل فيا هذا الشيء، معود انه دائما بيعمل فيا. طيب يلا دور. شنو هو الجو؟ انا منيح الحمد لله. برافو عليك. شو الاجواء يعني؟ ايه برافو. انا كنت انا فكرت جو طير يعني. ما بتحبش الطيران؟ لا طب سمعت رح اعطيك وحده هلا صعبه. خلاص انا فشلت مره.
بالعكس انت كلهم عم تصيبهم، لا. عم تصيبهم اكثر مني. ما تحرقصني. تيزمي معناها ما تحرقصني. اوه ايه طبعا. طيب خليني اقول لك انت بعد اعطيني وحده. أنا هلا واحد بعد في أعطيك، وحده إيه. يلا. فيزا فيزا. فيزا فيزا لا مش فيزا فيزا. بدك تسافر. فيسا فيسا. فيسا فيسا آه. فيسا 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 اكيد فيسا. سمعتني فكر. ايه ما انت على طول اكيد سمعتني بشوفك في بتكون عم التصوير تحكي على التليفون بس ما بفهم ولا كلمة يلا لما جو تكون فيسا عم تحكي. فيسا. يلا جو فيسا فيسا جو. مش مشيو بسرعه ايه بسرعة. ايه فيسا. I knew it brother. فيسا I knew فيسا it. فيسا. I knew it. بوقت البريك عن جد بوقت البريك كان كلنا يعني كل الممثلين يكون عندهم وقت مثلا يظهروا او يعملوا شيء او نروح لشي محل. المي كافيه. المي كافيه يعني انا شاهد اكتر شيء على شغله انه لما كنت انزل الصبح اقعد تحت بالكافيه الصبح لاقيك قاعد تحت ايه قرب لعندك وشوف لحظة شوفي لحظة كادو لا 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 مستحيل ما بس بدي. شو بذكرك هذا الشيء؟ ما تشكيل فارس يا خليل. شو بيك تركت الحفل. تشكيل ايه عن جد حياتي هيك عن جد حياتي. عن جد اللي ما بيعرف ظافر كان دايما النص اللبناني اللي يكون موجود يكون حاطط له كسرات فتحات ضمه مشكل كله وكله مشكل وكله هذا بياخد وقت. يعني انا بهنيك لانه نحن يعني حتى نحن كممثلين بياخد معنا وقت الحفظ. فانت كان عن جد دوبل. يعني انت كنت تركز على هذا الموضوع يكون عندك هذا الموضوع ويكون عندك بنفس الوقت يكون عندك انك تحفظ تمثيل والحفظ والتمثيل وكل هدول بصراحة كان صعب. يعني أنا أتذكر يعني الدايز أوف والأوقات الفراغ كلها كانت في الكافيه هذا قاعد. مشان هيك ما صار كنت المكتب. مشان هيك ما كنت ترد علي على الواتساب. لا هذا السبب تاني كما بدي رد بس. طب انا بدي اسالك سؤال. نحن مع كل الصعوبات اللي قطعنا فيها والظروف الصعبة من كورونا صح من 3 سنين تصوير وبعد على العائلة وبعد على كل شيء من تعب شخصية صعبة صح. تعملها. كيف كنت تقدر عن جد تلاقي وقت تقدر تكتب؟ انا لما كنت شوفك كنت اقول هذا مستحيل. اقول لك مستحيل شو عم بيعمل شو عم بيعمل. اولا انا بدي اهنيك على الفيلم رائع. الفيلم انا وكبت ولادته بس كنت عم تكتبه عن جد وبهنيك على هذا الشيء. بس اللي كيف كنت تقدر تعمل هذا الشيء واعطيه نصيحة للعالم اللي عن جد بتقول مستحيل او ما في اعمل هذا الشيء او بتستسلم. شو هالعقلية اللي كان حاططها انت براسك انك قدرت تروح على هدفك وتعمل هذا الشيء؟ كيف؟ والله وقتها في التصوير احنا كنت نكتب. متذكر مثلا في القصر كنت نكتب لما نكونوا مع بعض بجالس ونكتب. كان حلم لانه حلم بصراحه لانه حلم. وكان وحسيت انه الفيلم لازم يتكتب في الوقت الحالي ولازم يتصور. وما خممتش في النتيجه لان ما كنتش خايف هل الفيلم يكون حلو ولا لا، هل ينجح ولا لا. كنت حابب نعطيه حقه ونعطيه كل مجهودي ونحاول نتعدى المشاكل بالخطوة وهذه أهم شيء. لأنه لو فكرت في الفيلم أنت عارف كنا نكتبه. وأكيد لما قلت لك كملت الفيلم وحكينا قلت لي كملت الفيلم شنو قلت لك كملت الفيلم هذاك كنت نكتب فيه في تون في سيزون 2 كنت نكتب فيه وكملته. فأكيد كيف يعني هو كيف أنا ما فكرتش في المشاكل بصراحة. فكرت في الحلول أكثر. فكرت إني عندي حلم لازم نعمله وحاولت نتخطى كل مرحلة وقت اللي وكل صعوبة وقت اللي توصل. إنه أحيانا لما تشوف سألتني على نصيحة فنحب لأنه لما تشوف جبال الكامل لو باش تطلعوا بالخطوة. لو تفكر قديش من خطوة أكيد حتتعب. بس الحل والفكرة أن كل مرة تاخد خطوة. وهذا اللي خلاني بشوي لحد ما وصلت عمل لي الفيلم وخرج الآن وموجود في القاعات. فسعيد جدا بالتجربة وفخور بصراحة. وبتتذكر لما كنت عم تقول كنا عم نفكر أنا وياك مثلا أنه كتابتك إخراجك تمثيلك
انتاجك. فكنا عم نفكر، قلت لك ظافر تخيل تكتب مثلا اسمك بالاخر وتحطهم كلهم هدول مخلوطين. فكنا عم نفكر انه وين بده يحطوا بالجينيريك، كيف بده يحط. بس عن جد I'm Thank proud you. brother والله thank you. we are all proud of you. Thank نحن you عائلة حبيبي. عروس بيروت كتير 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 انبسطنا انه هذا خلق معنا، خلق نحن وعم نصور هونيك، وكنت انت وشفناه تلاقي مع له. بعض، شفناه مع بعض قبل العرض اللي يتعدى في السينما، لانه احتفلنا مع بعض في تركيا، شفناه. صح. وردة فعل الكاست كله كانت عزيزة علي، لانه احنا صرنا عيلة بصراحة. ف ثانك يو جو، ثانك يو. الناس ما بتعرف، عن جد ما بتعرف قد ايه نحن بنتعب. وصعب انك تترك عائلتك وتترك اولادك وتسافر لبرا وتشتغل وتصور، وخصوصا انه عروس بيروت 3 مواسم 3 سنين. 8 وانا شهور، وياك 9 شهور، 10 شهور، وبعدين وبعدين هذا هذا 5 شهور ونص اكيد. وانا وياك we're two dads. يعني انت صح، بتعرف هلا انا صح. ابني مساقبه، يمكن لما يشوفني يفكرني ميغان؟ جاره. لا لا، لازم نحكي هذا يا جو. قول لازم نحكي. تعرف عشان مش نحكي؟ قول I'm fine. تتذكر وقت اللي مرة انت قاعد تحكي مع ولدك الصغير ميغيل، صح؟ وتحكي معه بالتليفون تقول له بابي انا جاي لعندكم على البيت. انا ما فهمت جاي لعندكم على البيت شو يعني؟ عندكم يعني ضيف في بيتك؟ بس هو اكيد لما تفكر 3 سنين بعد. وصعب بصراحة، صعب، لانه انت عندك 2 صغار وانا عندي بنت. صعب انك تكون بعيد، صعب جدا انك تشتغل 8 شهور ورا بعض في بلد اخر، و15 يوم 15 ساعة تصوير، 16 ساعة تصوير، والبريشر انك تخلص في الاجال. طبعا نعمله في شيء نحبه وكذا، لكن فما اشياء صعبة اللي ممكن الناس ما تشوفهاش في الباك جراوند اللي عدينا بها بعد فترة الكورونا. انتوا قعدتوا في الفندق مثل مدة شهر ونص ولا شهرين اكثر، يمكن بدون ما 3 تنجموا شهور. لا تروحوا ولا تشتغلوا، وقاعدين في الفندق، وهذا صعب اكيد جدا. اكيد بعيد كانت على صعبه عائلتك، لانه بعيد على اولادك وهم عندهم مشكلة في أكيد. بيروت. فطبعا صعب بصراحة. ولما مثلا حادثة المرفأ صارت، حادث كنا بعاد. المرفأ طبعا كل شيء طبعا كان ظروف صعبة، هي أكيد صعبة على الناس الكل، لكن أحيانا لما تكون في غربة وتكون عيلتك في مكان آخر تتفضل تكون موجود معاهم. لكن الحمد لله لأنه قمنا بعمل حلو جدا. نجاح المسلسل الكبير هذا لمدة 3 سنوات، واللي احنا لازم نحتفلوا به، لأنه بالحق جو مش سهل جدا أنك تكون في مسلسل يتصدر يعني مثلا شاهد 3 مواسم رقم 1 في بلدان العالم العربي كلها. صعب جدا، ما يصيرش بصراحة. يعني حاجة تصير مرة في كما نقولوا في تونس، بتونس مرة في الفيل، يعني مرة في بعد كم سنة. فالحمد لله ونحن شركة في هذا، والكاست الكل تبارك الله، يعني تحية لهم الكل. الكل عن جد كنا ايد وحده. وهذا شيء بين على الهواء، بين على الكاميرا. شو بتنصح كل واحد عايش او بيضطر يظهر من بلده ويروح يشتغل برا وتارك اولاده؟ يعني انت كيف قدرت تتحمل هذا الشيء؟ كيف قدرت حتى تتقمص الشخصيه وتشيل شعورك وتشيل الاحساس تبعك وضميرك وقلبك وتقدر تشتغل تركز على شخصيه تانية، يعني على شغلك؟ فانت شو كيف؟ اكيد هو فكره الغربه صعبه بصراحه، لان انا عندي مثلا 22 سنه في انجلترا، يعني خروج قبل عروس بيروت. فكره الغربه والناس العاديين يعيشوها ايضا صعبه، لانك تخلي عائلتك وراك. بس اهم شيء هو انه الانسان يكون عنده هدف، وانه يكون يتبع الحلم، لانه لو ضحيت بخروجك من بلدك فلازم يكون الحلم قوي، ولازمك تعمل كل مجهودك انك تحقق الحلم، والا ما فيش فايده انك تسافر وتخلي اهلك وراك وتعيش في ظروف احيانا ممكن تكون صعبه، احيانا مختلفه جدا عن البيئه اللي تربيت فيها، اذا كان ما تشدش في الحلم 100%. فهو انه الانسان يتمسك، وانه خطوه خطوه نوصل للحلم، هذا مهم جدا. كثير حلو. طب لما تحكيها لياسمين لما تكون بعيد، كنت شوفك اوقات هيك، شوف ابتسامتك بنفس الوقت لما كنت تسرق الوقت تقدر تحكيها، لانه نحن كتير كنا مضغوطين. يمكن العالم ما بتعرف نحن بنصور يمكن فوق 13 ساعة، يعني من الصبح لبالليل. فعن جد كيف كنت تحس بهذا الشعور انك انت عم تحكيها لياسمين عم تكبر، وانت اوقات منك معها بهذا العمر اللي هي عم تتعلم شيء جديد، او تقول لك مثلا كلمة جديدة، او تقول لك اكتيفيتي جديدة عم تعملها في الاسبوع اسبوعين بتتغير. انت عارف اكثر مني كمان، عندك 2 تبارك الله. لازم، لأنه من غير كوميونيكيشن يكون صعب، بعيد وما فيش كوميونيكيشن. فلازم نحاول كم مرة في اليوم نحكي مع العائلة، مع زوجتي، بنتي، أهلي في تونس. مهم جدا ليهم أنهم يطمنوا عليك، وانت تطمن عليهم، وتكون فما راحة البال ليهم وليك، باش تقدر بعدين تخدم براحة. فهذا مهم جدا بصراحة.
هلا انت كنت بالنسبه لنا كلنا، انت بتعرف انت كنت خينا الكبير، خينا الصغير، كنت بينا، كنت بالنسبه لنا، من عم بحكي من انا والله. جو، من حبيبي من جو. جو لا لكل حدا بعروس بيروت. كنا ناخذ نصايح منك. انا اذا كنت بدي اروح اشتري اليوم اشتري بدله، بروح لعندك بقول لك انا بدي اجيب هيدي على البدله، شو المكتب رايك؟ طبعاً، اذا كنت أكيد. بدي امضي عقد بروح لعندك بقول لك بدي. اذا اي نصيحه كنت عن جد بدي اياها روح لعندك ظافر، حبيبي. وما عم بقولها بوجهك، هيدي بعتقد كلنا كنا نعمل هيك. طب انا عندي سؤال لك، انت لعند مين بتروح تاخذ نصيحه؟ يا خيي قل لي. آه، اكيد مع عائلتي، لازم نحكي مع عائلتي. كل شيء يكون فيها لازم نحكي مع عائلتي، اكيد مع مرتي، مع اخواتي. لو في شيء لازم ناخذ رايهم اكيد. لكن في الاخر لازم الانسان يكون مقتنع بقراره. لكن انا نحب اني مثلا نحن نحس، وتعرف انت يا جو، نحب انه ننصح بعضنا. انه انا لما نشوفك عندك مشروع جديد ولا فكره ولا شيء تحب تقوم به، انا نستمتع اني نحكي فيك في الموضوع. وانه ممكن اذا كان نجم ننصحك، اذا كان عديت بتجربه من قبل نستمتع. لانه مهم جدا انه نكون احنا اصدقاء، اخوه صح. اخوه. فحرام تشوف حد ماشي اتجاه اللي هو مش الاتجاه الصح وما تقولوش. فبالنسبه لي كان مهم جدا انه كنت نستمتع. واحلى الاوقات تلاقيني نقول لك يا جو ما تنسيش، حتى بعد عروس بيروت تزيد كلمني لانه مهم جدا. ومش لانه كمان اذا كنت تشتغل مع ناس تحبهم وبتعمل فولو اب، او انت ناس تحبهم، اي لازم فولو. الشيء الحلو والبشع انه بيلحقني بيقول لي عملتها وبزعل منك وبيزعل اكيد. بصير انا ايه شو قل لي لا بعت لي فرجيني يا خيي. اوكي خلص بتجبرني لانه بنحب بعض. وانت كمان وانت احنا الان نحكي على فيلم غدوه ما غير ما نحكي. انت كنت تنصح فيي وتقول لي كيف صح. يعني مهم جدا وهذا طبيعي. حلو هذا الشيء. طب ليك بدي اقول لك شغله، انا ما بعيط لك سوبرمان هيك على الفاضي. انا في ايام كتير بعيط لك يور ماي سوبرمان. يعني انا سوبرمان. فيك تقول لي انت كيف ب3 ثواني لما يخلص المشهد الساعة 4 الصبح ونكون كلنا تعبانين، كيف بتطلع 3 توابق بتغير تيابك، البدلة بتشلحها وبتلبس بيجامتك بتكون فالد، مودعنا ومبوسنا كلنا وفالد ب3 ثواني؟ كيف تقدر تعمل هذا الشيء؟ شو هالانرجي؟ ما بعرف جو. لا بس لا، لانه نعمل في شيء نحبه. لانه شغلنا احنا نستمتع شغلنا، مع انه صعب لكن في نفس الوقت محظوظين انه قاعدين نعيش في حلم. انا وانتي والكاست كله كنا عشنا حلم انه نكون موجودين في اعمال مثل عروس بيروت، في افلام كبيره، في اشياء مختلفه. فهذا ممكن يعطينا لاننا محظوظين يعطينا الطاقه والانرجي انه ما نتعبوش، مع انه في شغل صعب وكم ساعه. لكن في الاخر ممكن هذا اللي يعطيني الطاقه بصراحه. طاقة حلوة عن جد. انت دايما عندك هذه الطاقة اللي بتكبها لكل حدا، حتى بالكرو. يعني نحن عم نحكي اليوم بدي كمان اقول لهم ميرسي للكرو وشركة الانتاج اللي هن كتير دعمونا. صح. لانه كانوا حدنا، لو ما كانوا حدنا ما كنا نحن حسينا انه نحن بعائلة. لانه ما فينا نكون نحن لوحدنا وهن تاركينا، انه حاطينا مثلا باوتيل ببلد مش ببلدنا ومتروكين. لا، كان في سبورت من كل الميلات. صح. من الانتاج، من حتى العالم اللي كانت موجوده معنا ورا الكاميرا. فكمان بنوجه لهم تحيه لانه الجماعه ما تركونا وكانوا دايما معنا. مين اكثر حدا بتوثق فيه بعروس بيروت غيري؟ انا بعرف انه انا يور فيفورت. شو انا بوثق فيه؟ اكثر حدا بتوثق فيه بعروس بيروت من ناحية أنه you go to him، تحكي معه، بتقله عن يمكن أمور عائلية أكتر، بتفوته بطريقة أنه مثلا ممكن تطلب منه طلب، ممكن هذا غيري. مين عندك حدا وبدك تقول شخص؟ بعرف أنه كلهم أكيد كلهم، بس مثلا لما بتكون موضوع كبير وكذا أكيد أني ممكن مثلا مع تقلة نحكي، لأنه تقلة يعني هي أكبر منا تقلة وعندها تجربة طبعا. واكيد انه مهم يعني اكيد بس كمان كارمن يعني اكيد عليه دايما نتقابل ونخرج مع بعضنا 3 ونحكي. يعني فما بصراحه فارس خونا الصغير، مش اقول ناخذ منه لكن اكيد اخونا الصغير جاد كنا يعني جاد اكيد علاقه ايضا بالحق خونا الصغير في التصوير. صح، يعني اخونا صغير في التصوير اكيد. يعني التركيبه كانت اللي فما أخذ وعطا. الكل نتبادل الآراء بصراحة، الكل كنا نتبادله. وأحيانا ما عادش كنت تتذكر أنت كنا ممكن نقعد الكل ونحكيو على مشكلة متاع واحد تخصه، والكل قاعدين مع بعضنا في نفس المكان، مش واحد فقط. صح. الكل تبدأ مجمعة والكل نحكيو كأنه مشكل عائلي، كأنه عائلة الظاهر ولات بالحق عائلة الظاهر. فهذا كان يصير وحلو جدا. أكتر شيء كنت حب لما يكون في
بيرثداي لانه رح يجي كيك، فكنا انا وياك اول عالم نوصل على الكيك ونكون مبسوطين. قال لهم اليوم عيد مين قالوا لنا، نكون احنا عارفين انه هلا رح يجي كيك لانه نكون تعبانين مصورين، فوي نيد شوجر فكان يجي وي نيد شوجر والله. وصلنا هلا للنهايه تبع البودكاست. كل مره بقول لك سي يو سون او الى اللقاء، وبنرجع نلتقى. المحبين كتار تبع عروس بيروت، صح، والفانز كتار، وبسببهم ومن وراهم نحن عملنا الجزء الثالث، صح. واليوم من وراهم كمان عم نعمل هذا البودكاست لعروس بيروت. فشو بتحب تقول لهم؟ انا نحب نقول لهم من دونهم بالحق ولا بالحق. وهي كما قلنا يعني الان نحن وصلنا لمرحله متقدمه في عرض عروس بيروت الجزء الثالث، وما شاء الله نجاح كبير. يعني مش محتاجين كما نقولوا بابليستي وبس، لكن اللي نقولوه اللي من دونهم، من دون حبهم، من دون مش حب فقط، فما ديسيبلين، فما يعني هارد كور فانز اللي هم متواجدين واللي هم داعمين واللي هم يعملوا حملات كما عملوا الحملة بعد الموسم الثاني انه يكون في موسم ثالث. نقول لهم شكرا شكرا شكرا، لانه من دونهم المسلسل هذا ما كانش لقى نجاح بهالكبر. وهم ايضا يمثلوا الوطن العربي، لانه هذوم الفانز لما على البارح عملت لايف مثلا في من جميع انحاء العالم العربي، مش حاجة مرتبطة بمنطقة فقط أبدا. هي واسعة. والعرب اللي موجودين في أمريكا والعرب اللي موجودين في أوروبا وفي كندا الكلهم تشوف مسجز في هذا. النجم كان يشرفنا، ومن نجم كان بصراحة نشكرهم ونقول لهم شكرا على الرحلة المميزة الممتعة اللي هي كانت عروس بيروت. وأنا كمان بدي أشكرهم، وبليز ضلكم تدعموا خليل، ما تدعموا فارس الظاهر، أوكي؟ لأنه فارس الظاهر عم بيأذي لخليل وضل يضرب. هلا ما لازم نقول لهم اللي قاعدين نشوفوا اللي خليل وجو الفرق ما بيناتهم صغير. طيب كمان بدي اقول لك الى اللقاء. أكيد. هلا ما بعرف اذا هذا اللقاء يمكن يصير، يمكن معقول يصير موسم رابع، انا ما بعرف، ما بقدر اقول. يمكن يصير يمكن ما يصير. فانت شو المسلسل خلص الجزء الثالث؟ خلص الجزء الثالث بصراحه يعني عارفين كل نهايه الجزء كان الجزء الثالث. انت بتحس انه خلصت القصه عن جد؟ انا حاسس انه خلصت خلص، هي خلصت بصراحه يعني. واهم شيء انه النجاح، نستمتع بالنجاح، لانه صعب بعد 3 مواسم وعدد الحلقات الكبير اللي عملناه انه ما زلنا في مكانه معينه عند الجمهور، في هذا فضل كبير. اول سي يو سون اكيد بتشوفني سون. بس للمرة 65 سلمنا مع بعض. لهذا يوريك طريقة الصديقة متاعنا. My brother. صديقي. Thank you. والله so much. Thank you. Thank you.